بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد العلي الأمين. الحمد لله، بفضل الله وفضل آل الخير وفضل رسالة غليص وبسام، الحمد لله تم تأمين البراد، وهسه أنا وغليص رايحين نجيبه. وغليص، تحب تقول للفاعلين الخير والمتابعين؟ تحياتي لكم، والله يوفقكم ويسعدكم، لانه وجود الله وجودكم احنا وصلنا هاي المرحله، ومن الدل على الخير كفاعله. وتحياتي لكم، ولا تنسونا، شاركونا المقطع، وتحياتي. هاي متابعين، البراد للفقير الحمد لله وصل. هذا غليص. ها خالة، شو بحب تقولين؟ يعطيك الف عافيه، الله يوفقهم ان شاء الله وينطيهم ان شاء الله دين وايمان ومال وبنون، الله يوفقهم، جزاهم الله الف خير. هي ادعي لهالفاعلين الخير. الله يوفقهم ان شاء الله، جزاهم الله الف خير، ان شاء الله دوم يقدرون على فعل الخير. يعني بسام وغليص وعد. وعدوا ووفوا بعدهم، الله يوفقهم ان شاء الله. الله. يسلمك ويحفظك. جزاهم الله الف خير، والله يطول اعمارهم ان شاء الله. الله يسلمك، يلا تهرب بالهنا ان شاء الله. الله يهنيك يا رب.